يا ربي يا رب، هاي السنة ان شاء الله من اول دور نجحني يا رب. يا رب، تعرف انا ايش قد يا مواليد؟ الله مسخهم وجهي بالسادس. انا مواليد 88 يا ربي، 88، وبعدني لحد هسه بالسادس، والناس جماعتي وصلوا كليات والزوجين، والما خلفت بقت ما تخلف، والله مسخم وجهه تزوج يا رب. يعني ان شاء الله، وشغله الاخ يا رب، اريد من عندك شغله. الشغلة شنو يا رب؟ انه اريد معدل زين، معدل محترم، يعني يبيض هذا وجهي. بعد وقفت رساله. عادي عادي، ايه عادي عادي. يا ربي المعدل اريده شوية زين، يعني 60 نعمه، 62 نعمه من الله، هاي 65 اروح لك فدوه. الله الله الله، ارفق بحالي يا ربي، واذبح طلي وخروف ومعزه ونعجه ودجاجه وبيضه وجزع، وبعد ما اشرب جقار، ما اشرب جقار. ان شاء الله ربك يستجاب من عندنا، وان شاء الله ننجح. هاي الدعوة بعد انتهت.